عايزين تخرجوا خروجة مش هتكلفكوا كتير وتقدروا تشوفوا القاهرة القديمة كلها مرسومة قدامكوا وتطلعوا بأحلى صور. ومش بس كده، بعدها هندخل مملكة الفن عشان نشتري أحلى مفارش وحاجات هاند ميد معمولة بحرفية. تعالى أقولكوا خروجة النهاردة فين. أول محطة لينا هي باب زويلة أو بوابة المتولي، بوابة التاريخ. وعشان تبقى خروجة ملوكي بجد مش هنمشي من تحتها وبس، لأ، احنا هنطلع المآذن بتاعتها. وعلى فكرة التذكرة ب10 جنيه بس. وأول ما توصل فوق هتشوف القاهرة كلها في مشهد يخطف القلب، كأنك راكب آلة زمن وشايف التاريخ كله مرسوم قدامك. استنوا بس، رايحين فين؟ قبل ما تخرجوا من البوابة بصوا كده على ايديكوا اليمين، هتلاقوا سبيل وكتاب نفيسة البيضاء. الست دي بقى قصتها ملهمة جدا، بدأت حياتها جارية وبذكائها بقت أغنى وأقوى ست في مصر. والسبيل بتاعها قطعة فنية، هتحس بجد يعني ايه شياكة وجمال زمان. ومسك الختام في مملكة الفن والبهجة، شارع الخيامية. هنا بقى الفن اللي طالع من صوابع فنانين شاربين الصنعة أبا عن جد بحرفية مش هتشوفوا زيها. لو عايزين تشتروا مفارش هاند ميد شيك أو تدوروا على هدايا جميلة لصحابكم يبقى هو ده المكان الصح. هنا الجمال في كل ركن، وهتخرجوا وعينيكوا شبعانة فن وجمال. وبكده تكون جولتنا النهاردة خلصت، فما تنسوش تعملوا شير ومنشن اللي عايزين تروحوا معاه الخروجة الملوكي دي. وأهم حاجة تعملوا متابعة عشان نشوف حكايات وخروجات تانية كتير من قلب القاهرة. ودائما وأبدا حلوة يا بلدي وناس بلدي.